يلا دونك في هاد لا سيونس ان شاء الله غادي نحاولوا نطرقوا لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي في لو لونغاج PHP. داكوغ دونك حيت كنقول لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي في واحد لو لونغاج خصني نعرف هاد الحوايج هادي. خصني اول حاجه نعرف كيفاش كنديكلاري اون كلاس صافي. دونك حيت كنقول كلاس راه كتكون من ناش des attributs, d'accord. Donc هادوك les attributs خصني نعرف كيفاش نونكابسوليهم c'est-à-dire نردهم private, d'accord. Donc إلا قلت des attributs privés automatiquement خصني les accesseurs ou les modificateurs بمعنى خصني les méthodes باش نقرا les attributs ديال واحد l'objet اللي هما les getters صافي و les méthodes باش نموديفي دوك les attributs ديال les objets اللي كيتسموا les setters صافي. دونك في وسط كلاس قلنا من بعد ما نديكلاري لي زاتريبيو ديالي خصني نعرف نديكلاري لو ولا لي كونستركتور لان قلنا شنو هو الدور ديال الكونستركتور هو واحد لا ميثود كي بيرمي دو كريي دي اوبجي. الا ما كانش كونستركتور راه ما تقدرش تكريي اوبجي واحد لا كلاس صافي. دونك علاش قلت هنايا دو ولا دي كونستركتور لان واحد لا كلاس نقدر نجبر فيها بزاف ديال لي كونستركتور كل واحد وكيفاش كيكريي لوبجي صافي. من بعد خصني نعرف كيفاش نديكلاري لي ميثود ديالي. دونك في هذه الحاله ميثود تقدر تكون ستاتيك ياك اما تقدر تكون اون ميثود نو ستاتيك ولا اون ميثود ستاتيك. شنو الفرق بيناتهم؟ ميثود نون ستاتيك سي اون ميثود اللي خصو يعيط لها شكون لوبجي صافي. و اون ميثود ستاتيك شكون اللي كتعيط لها لا كلاس. دونك اون ميثود ستاتيك راه مشتركه بالنسبه لكاع لي زوبجي ديال لا كلاس مي اون ميثود نون ستاتيك كل اوبجي كيعيط خصو يعيط لا ميثود ديالو داكوغ. دونك من بعد ما نكريو لي كلاس نديكلاريوهم خصني نعرف كيفاش انطلاقا من هذيك لا كلاس نجبد دي زوبجي نكريي دي زوبجي ابارتيغ من لي كلاس اللي كرييت صافي. دونك بحيث غادي نكريي دي زوبجي هادوك لي زوبجي خصهم يعيطوا لي ميثود بيان سور خصهم يعيطوا لي ميثود نون ستاتيك. دونك بحيث نساليو هاد لابيل غادي نشوفو كومون فيغ ليريتاج ياك في البي اش بي كيفاش نقدر واحد لا كلاس ايريتي من واحد لا كلاس واحده اخرى. دونك فاش كنقول ايريتاج اوتوماتيكمون نقدر نهضر على ايش على البوليمورفيزم. دونك ما معنى البوليمورفيزم هو واحد لا ميثود ياك اللي تقدر تاخذ مثلا بزاف ديال الاشكال على حساب شكون اللي عيط لها شكون لوبجي اللي عيط لهذيك لا ميثود. دونك البوليمورفيزم ديما كنشوفوه في ليريتاج. دونك ما نقدرش نهضر على البوليمورفيزم الا ما كانش عندي ليريتاج لان علاش كتكون عندي واحد لا كلاس ما فيها واحد لا ميثود وانا شنو كنعمل اوفر رايدي داك لا ميثود ريديفينيها صافي. دونك الا قلت ريديفينيتها كرييت لها واحد لا فورم وشوفوا تما كنقدر نهضر على ايش على البوليمورفيزم. شحال من كلاس كانت عندي مثلا غادي تايريتي من هذيك لا كلاس ما شحال ما ميثود غادي تاخذ واحد لا فورم. داكشي علاش كنقولوا لو بوليمورفيزم لان باش كنقول اوفر رايدي راني كنكاردي نفس السميه كنبدل غير لو تريت صافي. دونك هاد المفاهيم الا بغيت تقول سو سون دي نوسيون تيوريك مفاهيم نظريه. دونك باش نطبقوها ولا باش نفهموها مزيان غادي نحاولوا نعطيكم واحد ليكزومبل صافي. دونك غادي نكري ان بروجي ديالي. دونك فايل نيو بروجيكت PHP next نسميو مثلا PHP programmation orientée objet مثلا. دونك next هنا غادي نختار لو سيرفر باش راني خدام. دونك لو سيرفر لوكال اللي هو لوكال هوست. هنا في الURL دي باش غادي نراني البروجي انا كنبدل البور لحقاش عندي ديجا مبدل في 81 بسبب بلا ما يحتاج لحقاش اباش انا بدلت له البور دونك انا ما فيهش. دونك هذه هي لا ستركتور ديال لو بروجي ديالي كيعطيني هنايا باج خاويه اللي هي index.php
بوان بي اش بي وغادي نجيو لهنا غادي نشوفو واحد ليكزامبل غادي نقولو on va manipuler des objets stagiaires donc غادي نقول لكم créer une classe اللي نسميوها شنو stagiaire اللي عنده مثلا سيال صافي وعنده لو نو وعنده مثلا لا في مثلا صافي دونك دابا لي زوبجي اللي غادي نمانيبيلي هما دي ستاجير اللي شاك ستاجير عنده شنو عنده واحد السيد ياك وعنده واحد الاسم وعنده واحد لاج دونك غادي نرجع لهنا دونك باش نكريي اون كلاس صافي كنمشي لو بروجي ديالي وكنعمل نيو وكنختار بي اش بي كلاس صافي لان اون كلاس في بي اش بي هي واحد لو فيشي بي اش بي سيتادير ليكستونسيون ديالو بوان بي اش بي وكيبدا باش كلاس السميه ديال لا كلاس دونك هنا غادي نسميوها قلنا ستاجير دونك غير باغ كونفونسيون ديما الحرف الاول ديال واحد لا كلاس كيكون ماجوسكل دونك هانتوما شوفوا معايا الكود مزيان دونك سي ان فيشي بي اش بي صافي اللي كيبدا باش بكلاس دونك سي مينيسكول صافي والسميه ديال لا كلاس ديال الحاجه اللي دابا شنو قلنا هنا حيت كنقول كريي كلاس نعرف نديكلاري لي زاتري دونك اول حاجه كنبدا بها هما لا ديكلاراسيون ديال لي زاتري دونك واحد الى بغيت تقول ديكلاراسيون دي زاتريبيو صافي دونك وانا هادوك لي زاتريبيو بغيت نديكلاريهم برايفت سيتادير ما نقدرش ناكسيدي لهم برا لا كلاس ديريكتومون خصني ناكسيدي لهم اترافير دي ميثود صافي دونك باش نديكلاريهم بريفي دونك كنخدم بلو مو كلي ولا بلو موديفيكاتور بريفيت وكتمشي كتنزلهم شنو قلنا سيل دونك دولار سيل دينا بي اش بي قلنا ما لونغاج نون تيبي ما تقدرش ما كنعملوش لو تيب هاد السميه د الفاريابل صافي دولار سيل فيرغول دولار شنو قلنا نو ياك فيرغول دولار فيد صافي كنسجل دابا هاني كريت ولا ديكلاريت لي زاتريبيو شنو خصني نديكلاري لو كونستركتور دونك جوج déclaration du constructeur d'initialisation أنا غادي نخدم كونستركتور اللي كنعطيه كلشي صافي إلا نقدر نكري مثلا كونستركتور بار ديفو كنكري اوبجي ولكن ما عنده شنو ما عنده لا سيان لا نون لا في لا فالور ديالهم خاويه حيت غادي نقول كونستركتور دينيسياليزاسيون بمعنى غادي نكري واحد لوبجي اللي كان انيسياليزي فيه كاع لي زاتريب سيتادير الا كريت واحد لوبجي غادي نكرييه كامل مكمول بالسيان ديالو بلو نون ديالو بلا فيل ديالو تقدر تكري كونستركتور اللي كيكري لك واحد لوبجي غير بالسيان مثلا لو نون لا فيل كيخليهم خاويين مثلا عاد تقدر تعمرهم بلي سيترز مثلا داكشي علاش كنقولوا واحد لا كلاس يقدروا يكونوا عندها بزاف ديال لي كونستركتور صافي دونك حنا غالبا كنخدموا بلو كونستركتور دينيسياليزاسيون بمعنى خصك تعطيه كاع لي بارامتر كاملين صافي دونك دابا كيفاش كنديكلاري كونستركتور في البي اش كونستركتور كيبقى اون ميثود وميثود في البي اش بي شنو هي فانكشن صافي فانكشن تيري بلوي كونستراكت صافي هذا هو كونستركتور في البي اش دونك فانكشن سي اون ميثود تيري كونستراكت وكتعطيه شنو لي زاتريبيو اللي غادي تانيسياليزي صافي هو شنو كيدير دولار ذيس عقلتو على ذيس ياك هو لوبجي هو ذيس فلاش شنو سيد صافي غيسوا شنو
غرسو هاد السي صافي. دابا هاد السيان شنو كنقصد بها؟ السيان د لوبجي صافي، لان ذيس فوسط كونستركتور شنو كيتقرا لوبجي اللي غادي نكريه. السيان ديالو شكون هو هذا اللي عطيتك صافي. ماشي بالضروره تسميه هنايا نفس السميه، مي الا سميتو نفس السميه ضروري خصك تعمل ذيس باش تفرق ما بين هذا صافي وهذا. لاحظتو فاش كنبوانتي على هذا راه كيبوانتي على هذا، شوف حتى لي ديك مي فاش كنكليكي هنايا كيبوانتي على هذا. بمعنى السيان د لوبجي شنو هو هذا اللي غادي نكون عطيتو كومبارات. لا ميم شوز بالنسبه لي زوط. دونك دولار ذيس عاوتاني فلاش شنو نو غرسوها شنو دولار نو صافي. عاوتاني لو نون د لوبجي اللي غادي نكريه، لو نون د لوبجي اللي غادي نكريه القيمه ديالو شنو غادي تكون؟ هي هاد لو نون اللي غادي نكون عطيتك بار شنو بقات دولار ذيس فلاش فيل غرسوها شنو دولار فيل صافي. دونك هكا كيديكلارا كونستركتور. دونك كونستركتور في بي اش بي سي اون ميثود، دونك ها هي فانكشن اللي سميتها شنو تيري تيري كونستراكت. دونك الا كنتو خدامين في نيتبينز هاد العمليه ديال لا كرياسيون ديال الكونستركتور تقدروا تجينيريو غير بليديتور. كتجي لهنا كتعمل بوتون دروا كتختار انسيرت كود وكتختار كونستري. نورمالمون كرييت وداكشي علاش ما طلعوليش انا غادي نكومونتي هنا فهمت. غادي نجي لهنا غادي نعمل قلنا انسيرت كود وتختار كونستركتور. شفتوه؟ دونك هنا كيقول لك شنو كونستركتور بغيتي. الا بغيتي كونستركتور دينيسياليزاسيون غادي نكوشيهم بشحال بثلاثه مثلا. كوشيت غير واحد شنو غادي يكري ها كونستراكت ياك اللي كينيسياليزي غير شنو غير السيد. دونك انا الا بغيت كونستركتور دينيسياليزاسيون شنو غادي نعمل؟ قلنا بوطون دروا انسيرت كود كونستركتور ها هو هنايا ونكوشي هادو بثلاثه فهمت. دونك نفس الكود اللي كتبتو بيدي هنايا صافي ها هو قدر نجينيريه هنا صافي. دونك من بعد ما ديكلارينا لو كونستركتور غادي نشوفو دابا كومون ديكلاري لي ميثود. دونك اول حاجه لي ميثود اللي غادي نبدا نكري بويسكو دابا لي زاتريبي راهم شنو بريفيت صافي. غادي نديكلاري لي سيت ولي جيت. دابا الجيت هو باش نقرا ياك. دونك باش نقرا دونك سي اون ميثود. دونك ديكلاراسيون لا كود دي جيترز اللي غادي نقراو لي زاتريبي ديال لوبجي. نبدا باش لا ميثود الاولى اللي غادي نسميها جيت مثلا جيت سيد. شنو هي الميثود في البي اش هاي فانكشن سميوها مثلا جيت سيد. وشنو غادي تريتورني هادي؟ شنو غادي تريتورني؟ ريتيرن دولار ذيس فلاش شنو سيد صحيح. غادي تريتورني السيد لوبجي اللي غادي يعيط لها، لان ذيس في الكونستركتور كي كتقرا لوبجي كورون اللي غادي يتكريا صافي. وذيس في وسط واحد لا ميثود كي كتقرا لوبجي اللي غادي يعيط لهذيك لا ميثود. دونك الا عيط لها واحد لوبجي شنو خصها ترد؟ شنو خصها ترد لنا؟ خصها ترد لنا السيان ديال داك لوبجي صافي. دونك هذه باش كنقرا باش نكتب باش نموديفي. دونك فانكشن نسميوها مثلا سيت السيان ياك. دابا انا غادي نعطيها واحد السيان جديد ياك دولار السيان وهي غادي تنزلو فين السيان لوبجي. بمعنى دولار ذيس ياك فلاش شنو السيان غرسوها شنو غرسوها هاد السيان. كتشد السيان د لوبجي لان قلنا ذيس في وسط ميثود كي غادي تقرا لوبجي اللي غادي يعيط لهاديك لا ميثود صافي. غرسوها شنو غرسوها هاد السيان اللي غادي نكون عطيتك انا او. إلا لاحظتوا هنايا الفرق ما بين بي اش بي و جافا سكريبت اورينتي اوبجي، الفرق اللي باين
هو البوان. ما عنديش بوان، عندي شنو؟ فلاش. كيس واحد لوبجي يبغي يعيط لواحد لاتريبي ديالو ولا واحد لوبجي يبغي يعيط الميثود كيعيط لها باش بالفلاش ماشي بالبوان. دونك فلاش هو هذا تيري وحده ناقص مع ايش؟ مع اكبر. صافي. دابا فهمنا لي جيت باش نقرا ولي سيت باش نموديفيو. هذا الشيء اللي عملته على السيان خصني نعمرو على لو نو وعلى ايش؟ وعلى لا دي. علاش؟ لحقاش هادوك لي زاتريبيو كيديكلاريتهم بريفيت، بمعنى الا بغيتي تاكسيدي لهم معنا برا ما تقدرش دير لوبجي فلاش سيان وتعطيه شي قيمه. علاش؟ لحقاش راه بريفيت معنا برا ما يمكنلكش، خصك تاكسيدي له باش بالجيت الا بغيتي تقراه وبالسيت الا بغيتي تموديفي. صافي. دونك هاد العمليه ديال لا ديكلاراسيون ديال لي سيتر ولي جيتر، دونك جيتر اي سيتر نقدر حتى هي نجينيريها بليديتر. هانت نمسح هادي ونجي لهنا نفس لوبسيون. دونك انسيرت كود ونختارو جيتر اند سيتر. هنا كتكوشي شنو بغيتي، لي زاتريبي اللي بغيتي تعمل لهم لي سيت ولي جيت. كلشي في 3 شحال خصو يعطيني الميثود نورمال؟ خصو يعطيني 6 لان جوج بوغ شاكان الا بغيت تكون. هانت ها هو جينيرال جيت سيار جيت نو جيت في هما 3. سيت سيار سيت نو سيت في 3 هي 6. صافي. دونك هاد القضيه الا كنتو خدامين قلنا جيت بينز فو بوفي جينيري هاد لي الكونستركتور ولا سيت ولا جيت جينيريوهم غير بليدي. دونك هنا قلنا 3 ياك. شنو بقالي؟ بقالي لي ميثود كيفاش نكريي دي ميثود. وهاد لا ميثود تقدر تكون نون ستاتيك تقدر تكون ستاتيك. صافي. نبداو بالميثود نون ستاتيك مثلا. دونك فانكشن نسميوها سو بريزونتي. صافي. شنو غادي دير لنا هاد لا ميثود سو بريزونتي؟ غادي تقدم راسو، غادي يقدم داك لوبجي، غادي يقدم راسو، غادي يعمل مثلا واحد الايكو. صافي. هلو مثلا donc je suis شكون مثلا ديبو نرجع للستة. هادي كتبقى غير ميثود وصافي. كتب فيها اللي بغيت. انا عملت الايكو بغيت نافيشي لي زانفورماسيون ديال هذاك لوبجي. يلا باش يافيشي لي السيان شنو غادي نقول؟ باش ناكسيدي للسيان د لوبجي شنو غادي نقول؟ دولار زيس ياك. ليش شنو؟ السيان. عاوتاني لو نو مثلا. يلا لو نو دو بوان دولار ذيس فلاش شنو؟ فلاش نو. شنو بقات؟ في دولار ذيس فلاش. دونك دابا فتحت الايكو بجوج الا لاحظتو ما عنديش مشكل في الكونكاتيناسيون، ما كنكونكاتينيش كندير ديريكتومون هنا هذاك الفاريابل اللي بغيت نافيشي. صافي. دابا شي اوبجي الا عيط لهاد لا ميثود سو بريزونتي شنو خصها تافيشي؟ هلو ايام وترجع للسته ياك، وتكتب لي شنو السيام ديالو ياك، وتكتب لي شنو لو نو ديالو، وتكتب لي لا فيل ديالو. دونك هادي الا كانت اون ميثود ماشي ستاتيك. دونك بار ديفو الا ما كتبتي والو لا ميثود السينياتور ديالها كتكون بوبليك بابليك، زعما تقدر تعيط لها من برا لا كلاس. صافي. دونك هادي اون ميثود نو ستاتيك. دونك الا بغيت نكري ميثود ستاتيك
كنكتب غير في static function مثلا nationalité مثلا صافي. دابا هادي سي اون ميثود ستاتيك. شكون اللي غادي يعيط لها؟ لا كلاس ماشي لوبجي. حنا غادي نشوفو دابا في لافو بمعنى هاد لا ميثود ناسيوناليتي راه ماشي خاصه بكل اوبجي بوحديته، مشتركه كاع لي زوبجي كاملين كيشتركوا في هاد لا ميثود. باغ هنا سو بريزونتي ماشي ستاتيك، راه كل واحد غادي تجيب له شنو السيد ديالو، كل واحد غادي تجيب له شنو لو نون ديالو وكل واحد غادي تافيشي لا ديالو صافي. دونك هنايا نسينا واحد القضيه. الا كانت عندك مثلا واحد لا كونستونت صافي كنديكلاريوها. الا بغينا نديكلاريو شي كونستونت مثلا كنديكلاريوها بكونست. ديجا كنا شفناها بحال شفناها الى اخر باش كنا ديكلارينا لي فاريابل في PHP في صافي. كنعملو كونست مي هي ما كتعملش دولار هنا صافي. تقدر ديكلاري عاوتاني اتريبي شنو ستاتيك. الا كاينه ميثود ستاتيك وكاين اتريبي ستاتيك. عاوتاني الا بغيتي تعيط لذاك لاتريبي ستاتيك خصك تعيط له بالسميه ديال لا كلاس كما غادي نشوفو دابا. دونك ديما الا بغيتي تعيط لواحد لاتريبي ستاتيك ولا ميثود ستاتيك ولا كونستركتور ديما كتعيط لهم بالسميه ديال لا كلاس دو بوان وهاك كتبوها اما بلا كونستونت اما بلا تريبي ستاتيك اما بلو نون ديال لا كلاس. دونك ديما لابيل ديال شي حاجه ستاتيك كنعيطوا لها باش بالسميه ديال لا كلاس دو بوان وهاك تبعها بداكشي اللي بغيتي صايب صافي. دونك هاد ليكزومبل دابا راه حنا ديكلارينا فيه قلنا شنو واحد لا كلاس ستاجير اللي عندها السيان ولو نون ولا فيل. ديكلارينا الكونستركتور لي سيت و لي جيت وديكلارينا دو ميثود وحده ستاتيك وحده ماشي ستاتيك. دونك غادي نجي لاندكس دابا غادي نجي لهاد لاباج هادي اون باج. دابا خرجت من لا كلاس هذيك لا كلاس بحال الا بغيت تقول هو هذاك القالب اللي غادي نكري به دي ستاجير بحال القالب ديال الكاطو مثلا اللي غادي تنزل فيه داك لاجينه باش تخرج به دي زوبجي كاطو صافي. لا كلاس دابا غادي نخرج منها غادي نجي لهنا باش نقدر نكري دي زوبجي من هذيك لا كلاس. اول حاجه كنعمل هي شنو انكلود وانس. سميه ديال لا كلاس شنو هي ستاجير بونتاج. هي الحاجه الاولى. حيت تبغي تخدم بواحد لا كلاس الا اصلا في هاد لاباج ما راكش في هاد لاباج راك بدلتي لي فيشي خصك كما شفنا خصك تعمل واحد الانكلود. واخا دابا شنو خصني نكريي دي زوبجي ستاجير ياك خصني انستونسي دي زوبجي. غادي نجي لهنا دونك اوبجي كيبقى فاريابل دولار مثلا اس واحد سميوه اللي بغيتي تبدا السميه ديالو تبدا باش بدولار اس واحد كيساوي نيو هي باش كان انستونس السميه ديال لا كلاس صافي. نيو ستاجير وكنعطيه لي زاتريبي ديالو لان دابا الكونستركتور اللي كريت انا شحال كنعطيه الاتريبي الى عطيتو 3 ياك. السيد غادي نقولوا له مثلا هو سي واحد لونو مثلا غادي نقولوا له تي دي ام جوج ولا مثلا غادي نقولوا له طونج صافي. دونك هذا ستاجير واحد. دابا هاد ستاجير واحد الا بغيت نافيشي له مثلا نعيط له لا ميثود ديالو شنو سو بريزونتي. دونك شنو غادي نعمل ديما فلاش صافي. ديما اوبجي باش يعيط الميثود فلاش. دونك لا ميثود كي سميتها سو بريزونتي ياك هي دولار اس واحد سو بريزونتي. شنو ما طلعليش لي زاتريبي لاحظتوا ولا ما
ما طلعليش لي زاتريبيو ما طلعلي شنو لي سيت ديالي ما غاديش يطلع لي السيئات شوف مي الا جيت لهنايا هاد وحيدتو هنايا رديتو شنو نقدر ناكسيدي له برا الكلاس هاد نقدر نعمل دولار اس واحد صافي تيري هاو طلعو شفتو دابا كي كيطلع ها السيان ها نوع قدرت ناكسيدي لهم ديريكتور لحقاش شنو راهم بوبليك ما الا كانوا برايفت بريفي ما تقدرش تاكسيدي لهم ديريكتومون خصك تاكسيدي لهم عن طريق شنو عن طريق لي ميثود اما لي جيت ولا لي سيت فهمت صافي دابا الا بغيت جيت سي بغيت نقرا له السيين ديالو شنو غادي نعيط لا ميثود جيت سيين بغيت نعيط سو بريزونطي غادي نعيط سو بريزونطي صافي دابا سيبوزو هاد لوبجي هذا بغيت نبدل له السميه مثلا غادي نعيط ليه لا ميثود سيت نو نسميه مثلا نسميه احمد مثلا صافي دابا اس واحد الا ولا عيط لسو بريزونطي شنو خصو يافيشي له دابا السميه خصو يافيشي له احمد فهمنا صافي هاد دابا الا جيت هنا مثلا هاو آية سي واحد تي دي ام جوج ياك لافي شنو هي طونجي دابا هادي عيط لسو بريزونطي في الاول ياك من بعد شنو نبدا عاوتاني هاو آية لو نو شنو رجع دابا رجع هو فهمت لو نو رجع هو أحمد لحقاش هنا كريت لوبجي وعيط لا ميثود سو بريزونطي هاي افيشات لي شنو سي واحد تي دي ام جوج لافي طونجي من بعد بدلت له السميه ديالو ياك رجعت شنو احمد باش وليت عيط لسو بريزونطي شنو افيشا لي هنا افيشا لي احمد صافي داك سو بريزونطي غادي نعملو بحيث يسالي عاوتاني يرجع للسطر باش يبدا يفرق لي ما بين ديال لي زوج صافي هانت شوف معايا دابا دونك هو لابيل الاول السميه راه تي دي ام جوج هو لو دوزيام ابيل السميه هو السميه هي احمد دابا الا كانت فيه الميثود ستاتيك مثلا بغيت نعيط لداك ناسيوناليتي الا بغيت نعيط للناسيوناليتي غادي نجي لهنا ياك غادي نعيط لها باش السميه ديال لاكلاس اللي هي شنو ستاجير 2.2 ناسيوناليتي صافي دونك الا كانت اون ميثود ستاتيك باش كنعيطوا لها بلا كلاس 2.2 لا ميثود كانت اون ميثود ماشي ستاتيك شكون اللي كيعيط لها لوبجي وكيعيط لها بفليش صافي ماشي ستاتيك لوبجي فليش لا ميثود ستاتيك لا كلاس 2.2 لا ميثود هاد دابا شوف معايا مزيان دابا غادي تزاد حتى شنو حتى لابيل ديال داك لا ميثود ستاتيك اللي كتافيشي لي ايام فروم نوك صافي دابا تطرقنا كاع لهاد النقط هادو ياك شنو بقى لي دابا بقى لي نشوف شنو كيفاش كنعمل ليريتاج وكيفاش كنعمل كيفاش كيخدم البوليمورفيزم في لونغاج بي اش دونك انا في لونغاج بي اش بي عاوتاني ما عنديش ليريتاج ملتيبل بمعنى واحد لاكلاس ما تقدرش تيريتي بزاف ديال لي كلاس او ميم صافي مي واحد لاكلاس يقدروا يريتيو منها بزاف ديال لي كلاس صافي كلاس وحده يقدروا يكونوا عندها بزاف ديال لي فيس صافي عندها بزاف ديال الاولاد ديالها اللي كيريتيو منها ياك واللي ما نقدرش نقول واحد لاكلاس كتيريتي منها بزاف ديال لي كلاس هذا هو اللي خصنا نعرف هذا الشيء مهم ما تقدرش كلاس تكون كتيريتي من جوج ديال لي كلاس او ميم صافي
دابا اللي خصني نعرف في ليريتاج كيفاش نيكسبريمي ليريتاج. دونك غادي نعطيكم واحد المثال، من بعد غادي نقول له دابا من بعد ما كرييت لا كلاس ستاجير ياك غادي نقول له كريي اون كلاس نسميوها ستاجير برو صافي اللي عنده نفس لي زاتريبي ديال الستاجير، غير كنزيدو لهم شنو واحد الصالير صافي. دونك نفس لي زاتريبي ديال الستاجير تا هو غادي يكون عنده السيل ديالو لو نون ديالو لا فيل ديالو، غير زايد عليه الصالير، داكشي علاش سميناه ستاجير صافي. دونك بالنسبه للهيريتاج في الفي اش بي كنكسبريميه باش، دونك غادي نقولو كلاس لون دو لا كلاس في صافي. هيريتي هي extends le nom de la classe mère صافي. هذا هو الهيريتاج. بمعنى الا جيت نطبق هذا الشيء شنو غادي نقول له؟ غادي نجي لهنا ياك غادي نكري اون نوفيل كلاس بي اش بي غادي نسميوها قلنا شنو ستاجير برو ها هي. وشنو كتعمل هذه؟ كتهيريتي. ما معنى هيريتي؟ extends ستاجير. بيان سور ما تنساوش واحد القضيه انكم تعملوا شنو هنايا include ones ديالاش صافي. وشوفوا دونك هاد ستاجير برو بويسكو غادي تهيريتي من هاد لاكلاس غادي تستعملها، خصني انكلوديها هنا لحقاش ما كاينينش نفس لو فيشي. هادي الفيشي بوحديتها وهادي الفيشي بوحديتها صافي. واه دونك دابا شنو قلنا لي زاتريبي ديال هذا شنو هما؟ دونك غادي نعمل ديكلاراسيون نستعمل مثلا برايفت دولار سيين بحال دولار شنو لو نو دولار فيل ودولار شنو صالح ياك. دابا فاش نبغي نانستونسي هاد الربعه ديال لي زاتريبي هاد الثلاثه راه كي انستونسيهم لوبجي دو لا كلاس مير ياك ما كاينلاش نعاود انستونسيهم. بمعنى دابا الكونستركتور تاع شحال خصني نعطيه ثلاثه اربعه ياك. دونك فانكشن ها هو تيري شنو قلنا كونستراكت دونك هو جينيريها اوتوماتيك ياك. دابا الكونستركتور شحال قلنا خصني نعطيه ستاجير كره عنده لو نو السيد ولو نو ولا في ياك، وزيد عليها حتى شنو حتى دولار صالح صافي. غير السيد ولو نو ولا في كي انستونسيهم لوبجي دو لا كلاس مير. دونك باش نبغي نعيط لواحد الحاجه كاينه عندي في لا كلاس مير كنعيط لها باش بارنت دو بوان وغادي نقول له الكونستركتور ديال لا كلاس مير اللي هو شنو اللي كنعطيه شنو السيد ولو نو ولا في صافي. مثلا عندي واحد لاكولاد ما مشدوداش هي هدا بالتبع هدا دونك فانكشن تيري شنو قلنا كونستراكت صافي. هو جينيرال غادي نزيد له انا غير شنو دولار صالح ياك
الصالير أنا خصني إنيسياليزيه باش عاوتاني نفس القضية دولار في سيرك فلاش صالير غسوا شنو صافي واش فهمنا دونك بحال قلت بان دابا ستاجير بخو كتيريتي من ستاجير اوتوماتيكمون كتيريتي الكونستركتور وكتيريتي لي ميثود دابا باش نعيط الكونستركتور ديال لا كلاس مير باش عيط بارنت ديال بوين زعما دو بوين الكونستركتور ديال لا كلاس مير شحال فيهم اتريبي 1 2 3 راه اوتوماتيكمون هو غادي انيسياليزيهم صافي لينا هنايا راه كي انيسياليزيهم دونك هاد لو كود هذا ما غاديش نعاودو علاش لحقاش راني كنيريتي من هاد لاكلاس انا عطيتو غير لي بارام بقى لي شنو الصالير خصني انيسياليزي لحقاش في لاكلاس مير ما عنديش شنو ما عنديش الصالير صافي دونك حتى هنا بنفس الطريقه عاوتاني انسيرت كود غادي نختار جيترز انسيرت غادي يبقى لي الاكسبريمي شنو البوليمورفيزم مثلا غادي الاوفررايد هاد لا ميثود هادي اللي عندي هنايا هاد سو بريزونتي ياك هاد لا ميثود سو بريزونتي غادي ترجع تافيشي لي حتى شنو حتى الصالير صافي دونك ها هي غادي نجي لهنا غادي نكتب شنو فانكشن se présenter tu vois automatiquement كيعيط لي هذا غير ليديتور اللي عمل لي هاد القضيه صافي ما انا بارنت دو بوين سو بريزونتي راه عيط لي سو بريزونتي ديال لا كلاس مي وبقى لي نزيد معاها غير شنو واحد الايكو صالير دو بوين هو دولار في سير شنو وهاد لا ميثود هاد لي سيتو لي قد ديجا مديكلاريين في لا كلاس الاخرى نقدر ما نديكلاريهمش هنا مي هنا ديكلاريت لا ميثود هادي سو بريزونتي علاش لحقاش اوفررايد ديتها هنا صافي واش فهمنا يلا دابا انتبهوا معايا مزيان غادي نكري واحد لوبجي دابا غادي نسميوه اس جي شوف دابا غادي نعمل انكلود واز ديالك نورمالمون ديال ستاجير بخو ياك لحقاش الا بغيت نحتاج حتى ستاجير بخو خصني انكلودي هنا ياك غادي نجي لهنا نعمل شنو ستاجير بلا ما نحتاج ستاجير لحقاش ستاجير بخو هاي ستاجير بخو راه كتعيط لمن كتعيط للستاجير دونك انا باش غادي نعيط للستاجير بخو راه عندي ستاجير بخو عندي ستاجير اي كلاس بغيت نخدمها مع هاد الجوج نقدر حتى نخدم دونك غادي نجي لهنا هو اس واحد غادي نجي لهنا ونقولوا له اس جوج دونك تساوي نيو ستاجير بخو ونقولوا له مثلا سي جوج صافي ديف فول ستاك لافي طونجي الصالير ديال ان ستاجير مثلا نديرو له واحد 2000 نشوف معايا مزيان دابا ستاجير واحد هو عيط لسو بريزونتي ياك غادي نشوفو كيفاش غادي تخدم غادي نشوفو الا عيط لها دولار اس فلاش سو بريزونتي
أصلا هاد ناسيوناليتي راه كاينة في لا كلاس ستاجير سيتادير بغيت نعيط لك نعيط لها لا كلاس ودابا شو معايا دونك ها هو الأول لابيل الأول هيلو آير ياك لو دوزيام أبيل شنو زايد هذا عليه صافي وهذا هو البوليمورفيزم ها هي نفس لا ميثود إلا جيتي تشوف السمية ديالها شنو سو بريزونتي غير مرة كتافيشي لي شنو كتافيشي لو نو مع السيين مع لافي ومرة أخرى كتافيشي لي حتى شنو حتى الصالير على حساب شكون اللي كيعيط لهاديك لا ميثود وهذا هو البوليمورفيزم بحيث كان اوفر رايدي واحد لا ميثود ديال لا كلاس مير كنبدل لو تريتمون اللي كاين في الوسط دونك هنا كنسمى عملت لا ريديفينيسيون ولا بغيت تقول اوفر رايد صافي وديما في الموت تبغي تعيط لشي حاجه ديال لا كلاس مير كنعيطوا لها با بارنت بحال في السي شارب كتعيطوا ليكيفالون بارنت شنو هو باز ياك شي حاجه د لا كلاس مير كتعيطوا لها باش باز في البي اش بي كنعيطوا لها باش با بارنت